نعود من جديد أيها الأصدقاء لميزة أننا عندما نكتب في خلية إكسل هذه الخلية تتلون عند التحديد، تتلون وتكون كتابتها بلون أصفر. عندما نحدد هذه الخلية فقط تتلون الخلفية إلى لون أحمر ويتلون الخط إلى لون أصفر. لماذا تم هذا؟ ومن صاحب القرار؟ لاحظ أننا عندما نصنع ورقة ثانية لا يكون التطبيق فيها موجود. فإذا نحن الآن سوف نذهب إلى الفيجوال بيزك ونلاحظ ما تم تنفيذه. لدينا الورقة الأولى والورقة الثانية. في الورقة الأولى تم تنفيذ البرمجة التي تقول عند تحديد التغييرات، أي عند تحديد الخلية. فإذا أي تحديد في هذه الخلية يوجد الكثير من التحكمات، نحن اخترنا عند وجود تغيير. عند وجود تغيير تم تحديد التغيير، تم تحديد الخلية، فإذا يتم تنفيذ هذا السطر وهذا السطر. يقول الهدف أي ما تم تحديده يأخذ تلوين الأحمر الخلفية، وما تم تحديده الفونت أو الخط يكون لونه أصفر. فإذا هذا هو السبب الذي تم من خلاله عندما نضغط على الخلية ونكتب يتم تنفيذ ما سجل برمجيا أننا عند التحديد في هذه الورقة التي هي ورقة 1 الهدف المحدد يتلون. يعني نحن إذا حبينا نحدد مجال كله الكل يتغير. الهدف هذا هو الهدف. برمجة جميلة جدا نستفيد منها في أمور أخرى تناسبنا. نتابعكم غدا إن شاء الله.